English subtitles may be turned on by activating the closed captions. إن كنت مثلي ممن يحبون الحصول على دراجة ممتازة ولكنهم يفضلون أن لا يدفعوا أسعارا عالية جدا، فأفضل حل بالنسبة لي ولك هو أن نقتني دراجة مستعملة، ولكن الأمر ليس بهذه البساطة، فهنالك أمور عليك أن تأخذها في الحسبان قبل أن تشتري دراجة مستعملة. وإن كانت لدى باعة الدراجات الجديدة 10 حيل، فلدى باعة الدراجات المستعملة 1000 حيلة. لذا تابعوا هذه الحلقة لكي تتجنبوا الوقوع في بعض الأخطاء التي أنا وقعت فيها. حييتم وطاب محياكم في حلقة جديدة من قناة الدراج العربي. بصورة عامة، شراء دراجة مستعملة يعني أن بإمكانك الحصول على دراجة أرقى وبسعر أقل، حتى وإن كانت مستعملة ليوم واحد فقط. بالإضافة إلى ذلك، فبعد انتشار وباء كورونا في العالم، توقفت كثير من مصانع الدراجات عن العمل، مما سبب نقصا حادا في عدد الدراجات. لهذين السببين اتجه كثير من الدراجين لسوق الدراجات المستعملة. هذه الحلقة ستكون دليلك في شراء دراجة مستعملة. ستجد في هذه الحلقة 13 أمرا عليك التأكد منها قبل أن تحسم أمرك بالشراء. وفي ختام الحلقة سنأخذ 5 أمثلة لتوضيح كيف أن كل واحدة منهن تحمل مشكلة خفية. إذن ومن دون إطالة فلنبدأ الحلقة. نصيحة مهمة: إن كان بائع الدراجة يسكن بعيدا عنك، فأنصحك بأن تتواصل معه عبر محادثة فيديو قبل التوجه إليه، لأنك إن سافرت مسافة طويلة لشراء الدراجة قد تشتريها حتى وإن لم تكن مقتنعا بها تماما، لأنك بذلت مجهودا في السفر. وحاول أن لا تشتري دراجة في المساء، قد يخفي الظلام كثيرا من العيوب. الآن ننتقل إلى الفقرة الثانية. قد تحصل على تخفيض كبير في سعر الدراجة إن كان فيها الكثير من الخدوش، ولكن ذلك قد يعني أن راكبها اصطدم بها سابقا. لذا ابحث دائما عن تلف أو فطر في الهيكل. وإن كانت الدراجة من الكربون فايبر أو ألياف الكربون، فلا أنصح أبدا بشرائها إن كان فيها فطر ولو كان صغيرا، فلحام الكربون فايبر عملية معقدة ومكلفة جدا. كذلك ابحث في الإطار عن آثار التلف الناتج عن احتكاك أسلاك الفرامل بالهيكل. ثالثا، اطلب من صاحب الدراجة أن يرفع الإطار الخلفي، وقم بفحص ناقل السرعة. شاهد دقة نقل السرعة، وهل أن السلسلة تنتقل بين جميع السرعات بسلاسة. قد لا يكون هذا شيئا صعب الإصلاح، ولكن إن كانت هنالك مشكلة فمن الممكن أن يكون نقطة مساومة جيدة لإقناع البائع بتخفيض سعر الدراجة. رابعا، تأكد من أن دواسات الفرامل لم تستهلك كليا، فالفرامل التي تجاوزت حد الاحتكاك تسبب تلفا في سطح العجلة. خامسا، تأكد من سلامة الأسلاك. هل هي صدئة؟ وهل ما زالت فيها قوة شد جيدة؟ فالأسلاك التي تجاوزت عمرها تجعل من عملية نقل السرعات وعملية تفعيل الفرامل غير فعالة. سادسا، أقراص الغيار والسلسلة تعتبران من الأمور الاستهلاكية في الدراجة، ولكن إن كانت السلسلة تمددت كثيرا فإن ذلك يسبب سقوطها بين السرعات ويحول دون تنقلها بين أقراص الغيار بانتظام. تذكر بأن أقراص الغيار دائما ما تستهلك في ذات الوقت مع السلسلة، لذلك إن كان إحداهما يستحق التبديل فنفس الشيء ينطبق على الآخر. سابعا، هل العجلة مستقيمة أم أنها تعرضت لصدمات عديدة أدت لاعوجاج فيها؟ أسهل فحص لذلك هو أن تقوم برفع أحد طرفي العجلة وثم تراقب دوران العجلة. تذكر بأن العجلة العوجاء تعطيك ركوبا غير مريح على الدراجة، كما أنها تقلل من فاعلية الفرامل. ثامنا، التلف في شريط المقود قد يكون من أسهل الأمور
لكي تقوم بإبدالها بنفسك حتى وفي وقت قصير، ولكن الشريط القديم يشير إلى مدى استخدام الدراجة، والشريط الذي يحمل ضربات عديدة قد يشير إلى تعرض الدراجة إلى حادث سابق. 9. لاحظ ميكانيكية الغيار الخلفية. إن كانت مخدوشة قد يعني ذلك أنها تعرضت لصدمة مما يؤثر على سلاسة نقل السرعات. كما أنصح بملاحظة حامل هذه القطعة، فقد تم تصميمه لكي يكون أضعف من ميكانيكية الغيار الخلفية حتى يتلف قبلها ويحميها من التلف، ولكن إن كان فيه اعوجاج فذلك يؤثر على مسلك السلسلة، وبالتالي يؤدي لتلف السلسلة وأقراص الغيار بسرعة كبيرة، ويؤدي أيضا لإصدار ضجيج مستمر أثناء الاستخدام. 10. لاحظ نقطة التقاء الدواسات بحامل الدواسات. إن وجدت اعوجاجا أو فجوة صغيرة فإن ذلك قد يعني أن هنالك تلفا في أسنان حامل الدواسات أو في الدواسات نفسها. يكون هذا عادة نتيجة جهل البعض في أن أسنان الدواسات اليسرى تكون عكس الاتجاه. بعبارة أخرى، يكون الشد عكس عقارب الساعة في الدواسة اليسرى. 11. عند شرائك لدراجة قد تم حفظها في مخزن لفترات طويلة، ينصح بفحص البراغي، وبالأخص البراغي الحاملة لقفص قنينة الماء. فقد حدث معي مرة أن صدئ البرغي، ولما حاولت فتحه انكسرت أسنان البرغي في داخل الهيكل، وبالتالي لم يعد بإمكاني استعماله، ولذلك اضطررت إلى قطعه بمنشار يدوي، ومن ثم ربطت القفص بروابط بلاستيكية. 12. عندما تشتري دراجة من الواجب أن تتأكد من إن كان قياسك أو لا، وعادة ما يكون الرجوع لموقع الشركة المصنعة أسهل طريقة للتأكد من الحجم المناسب لطولك. ولكن ماذا إن كان المالك السابق للدراجة قد قام ببعض التغييرات فيها لتكبيرها أو لتصغيرها مثلا؟ على سبيل المثال الستم، الترجمة الحرفية لهذه المصطلح هو الجذع، ولكن لا أحد يستعمل هذا المصطلح. إذن مثال آخر على ذلك هو مقود الدراجة، فقد يقوم بعض الدراجين بإبدال المقود لكي يحصلوا على مقود إما أضيق أو أوسع. تأكد كذلك من أن الدواسات مناسبة لك، فالبعض يستبدلون الدواسات بأخريات تخص الدراجات الجبلية أو دراجات الطريق. 13. هل صبغت الدراجة من قبل؟ الصبغ قد يكون دلالة على تلف سابق أو محاولة لإخفاء تصليح سابق في الهيكل. إذن فلننتقل من فقرة الكلام النظري إلى فقرة التطبيق العملي، ولهذا فقد جمعت هذه الدراجات في مكاني هنا، وسوف نعاين هذه الدراجات، والتي بعضها لصديقي والبعض الآخر لأخي وأغلبها لي أنا. لذا لكوني أعرف هذه الدراجات معرفة جيدة والعطلات التي مرت عليها وكيفية إصلاحها، لأنني قمت بإصلاح أغلب مشاكلها بنفسي، سوف نخوض في هذه التفاصيل هنا، ونبدأ بهذه الدراجة الزرقاء. إذن هذه الدراجة هنا أولى الدراجات التي سنتحدث عنها اليوم، هي من نوع كاريرا، والتي تعتبر الأرخص بين الدراجات الموجودة هنا. لاحظ هذا التلف هنا، هذا التلف ناتج عن عملية رفع المقود، لأن أخي ينقل هذه الدراجة بسيارته تكرارا، وبما أن السيارة لا تتسع لهذه الدراجة فإنه يقوم بفتح المقود ومن ثم وضعها في صندوق السيارة، وبتكرار هذه العملية يبدو أن هذا المقطع هنا البلاستيك قد تلف. هنا أثر ضربة، ولكن هذه لا تبدو ناتجة عن وقوع، لأنها أغلب الظن ناتجة عن إسناد الدراجة إلى حائط. المشكلة هنا أن هذه الدراجة قد تعرضت لكسر في محور العجلة، ولما تم استبداله لم يرجع بالضبط بنفس المسافة التي خرج منها، وبالتالي أصبحت العجلة هذه لا تجلس في منتصف الهيكل، بل أنها أقرب إلى الجانب الأيمن من الأيسر. ويظهر هنا كيف أن الفرامل أيضا مائلة لكي تعوض عن هذه الإزاحة. ليس هذا بالشيء صعب الإصلاح، ولكنه يعني أن الفرامل لن تعمل بكامل طاقتها، وأنها لن تستهلك بشكل متساو على الجانبين. ننتقل الآن إلى الدراجة الثانية، وهي من نوع جاينت ديفاي 5، ومجموعة ميكانيكية من نوع شيمانو كلارس.
هذه الدراجة تعرضت لحادث كبير، ولحسن الحظ خرج صديقي بجروح بسيطة وقد تعافى منها تماما الآن، ولكن الدراجة تعرضت لتلف كبير تطلب مني الكثير من العمل حتى أتمكن من إرجاعها إلى ما كانت عليه قبل الحادث. لاحظ كيف أن المقعد رغم كونه جديد إلا أنه ليس مقعد جاينت الأصلي، فشريط المقود جديد ولكن المقود الحديد نفسه ليس من صنع جاينت، وإنما قمت باستبداله بآخر. ولكن الخطبة الوحيدة في الموضوع هو أن بعض القطع ليست الأصلية التي جاءت مع الدراجة، بل تم استبدالها من قبلي بقطع أخرى تقوم بنفس الوظيفة ولكنها ليست الأصلية ذاتها. إذن ثالثا ننتقل إلى الدراجة الثالثة، وهي من نوع RC500 Triben. هذا هو نوع المصنع، والمصنع هو من شركة ديكاثلون. هذه الدراجة ليس فيها تلف يذكر، سوى أن هنالك بعض الصدأ الخفيف على أقراص الغيار، وحتى أنه قد لا يظهر في الصورة بشكل جلي، ولكن إن دققت النظر فيه قد يظهر هنا. نعم، هو ليس بالأمر المهم هنا، ولكن قد يعود ذلك بسبب طريقة تخزين هذه الدراجة خارج المنزل. وأيضا تلاحظ أنها تنتقل بين جميع السرعات هنا على أقراص الغيار من دون أي مشكلة، ولكن المشكلة الوحيدة عندما تتوجه إلى أقصى سرعة فإنها لا تنتقل إلى تلك السرعة، لأن الميكانيكية تحتاج إلى إعادة تضبيط وتحديد لكي تنتقل في جميع السرعات. وكما تلاحظ أيضا هنا السلك ليس بحالة جيدة جدا، فهذا السلك قد تشعب وليس من السهل التعامل معه لإعادة ضبط ميكانيكية. ننتقل الآن إلى دراجة المهمات الصعبة. هذه الدراجة تتمتع بهيكل سميك ولحام قوي، ولذلك أستخدمها عندما أتوجه إلى العمل مع كامل عدتي الثقيلة، أو عندما أخرج مع ابنتي. أحرص دائما أن تكون بأفضل حال، وهي كذلك الآن ما عدا عطل واحد. العطل الخفي هذا هو صوت صادر من العجلة الأمامية، مصدره محور العجلة. فالبول بيرينجز أو الكرات المعدنية تساعد المحور على الدوران، ولكن يبدو أنها قد تلفت الآن أو أصابها نوع من التلف، ليس بالضرورة ما يستدعي إبدالها، ولكنه صوت صادر بين الحين والآخر. إذا ننتقل الآن إلى دراجتي المفضلة، وهي الدراجة التي أركبها في عطلة نهاية الأسبوع وعندما أذهب إلى مكانات بعيدة ورحلات طويلة. هذه الدراجة هنا ليست فيها أي مشكلة الآن، ولكن هي بديل عن دراجة سابقة، وهي نسخة طبق الأصل عن هذه الدراجة. قد قمت بإرجاعها إلى المصنع لكونها كانت تصدر أصواتا مزعجة جدا، لم يتمكن المصنع من تحديد مصدرها، وبذلك اضطر لإعطاء هذه الدراجة البديل عن تلك. في بداية الأمر لم نعرف مكان الصوت، ولكن الآن أعرف أن الصوت كان يصدر بسبب أن الإطار يقوم بذر التراب والماء هنا على هذه النقطة، ومن ثم فإنه يحشر بين العمود والهيكل، وبعد ذلك حبات الرمل العالقة بين الهيكل والعمود تقوم بإصدار هذا الصوت المزعج، ولذلك قمت بإخراج العمود وتنظيفه، ومن ثم وضعت بعض المواد اللزجة بين العمود والهيكل وتخلصنا من هذه المشكلة. وصلنا الآن إلى ختام هذه الحلقة، ولكن قد يتساءل البعض: ما الفائدة من شراء دراجة مستعملة إن كانت كثير من الدراجات ما زالت غالية جدا حتى حين تشتريها مستعملة؟ فالدراجات الجديدة التي تكلف 3000 دولار مثلا، لما تشتريها مستخدمة يكون ثمنها 2000 دولار، وهو ثمن ما زال باهظا. الجواب على هذا التساؤل تجدونه في أبيات أبي فراس الحمداني حين قال: ونحن أناس لا توسط بيننا، لنا الصدر دون العالمين أو القبر، تهون علينا في المعالي نفوسنا، ومن يخطب الحسناء لم يغلها المهر. أقول قولي هذا متمنيا أن أراكم مرة ثانية بصحة وسلامة. إلى اللقاء.